نعم، القصف مهما كان من الجانب التركي أو الجانب الإيراني مرفوض على إقليم كردستان. إقليم كردستان أرض عراقية والكرد عراقيون. لا نسمح أو لا نقبل بأن يكون هنالك قصف على هذه القرى. نعم، توجد معارضة ضد تركيا، توجد معارضة ضد إيران، يجب أن تحل هذه بالمسائل الدبلوماسية. من الممكن أن تستخدم بعض الدول وخصوصا تركيا الغازات، لكن يجب علينا أن يكون الرد قوي. الرد ليس بهذه السهولة، لأن المنطقة الشمالية كردستان العراق هي تابعة للعراق، هي بلدنا، أهلنا، ناسنا. لا يوافق الشعب العراقي مطلقا، ليس أنا، كل الشعب العراقي لا يوافق الإساءة للكرد مهما كانوا. هذه أما المشاكل بين حكومة الإقليم والاتحادية من الممكن أن تحل بالطرق السلمية، ليس من حق أحد أن يتدخل. أما القصف مهما كانت إيران، تركيا، حتى لو كانت من أي جهة، نرفض رفضا باتا. لماذا؟ لأنه يسيء إلى سمعة العراق وكرامة العراق، أضاف إلى أنه يؤدي إلى تدمير البنى التحتية وقتل بعض الأبرياء. توجد معارضة كردية إيرانية ضد إيران، ومعارضة حزب العمال الكردستاني ضد تركيا. على الكل أن يتفهم هذا الوضع، هذه المشكلة بينهم. هل تستطيع إيران أن تقصف المعارضة في أذربيجان داخل أذربيجان؟ هل تستطيع تركيا أن تقصف المعارضة في قبرص أو اليونان التي هي جزء فيها من حزب العمال الكردستاني؟ نحن نقول على الكل أن ينتبه بأن العراق أسد جريح، وأحذر الأسد الجريح. احذروا من العراق يا دول الجوار، وخصوصا الآن زيارة السيد السوداني إلى إيران وممكن إلى تركيا ستؤدي إلى حل هذا الإشكال.